أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن المتقين في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم
خلق الإنسان علمه البيان في مقام صدق عند مليك مقتدر الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي صدق الله العظيم وصدق رسوله